السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح حتى ما تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. اذا اليوم ان شاء الله راح نديروا ورده جديدة، نوع جديد هو هذا الورده هذه اللي جاية en 3D كيما راكم تشوفوا، هي هذا ال rose هذه هي. شوفوا كيفاش تجي plate في الطرف وتجي en 3D في الوسط. ها هذه هي الورده تاعي، راح نخدمها ان شاء الله. اول حاجة نثبتوا سيبوره كيما هذه، كيما هذا ما كنت سبق لي كنت ثبتوها. هذه هي، شوفوا من تحت تلقاو فيها هذا الثقابي هذوما في ذيك الحديدة تصيبوا فيها ثقابي، نتوما من ثم تدخلوا وتخرجوا البرا حتى تحكم لكم وتتفيكسا. تحتاجوا ايضا العقاش concassé كيما هذا، ولا ما تحبوش هذايا تقدروا تخدموا بالسمسم اللي هو هذا هو السمسم. voilà نبدا بسم الله. نحتاج اول حاجة تبداو بها انكم تدخلوا كيما انا، تدخلوا موزونة، تزيدوا تدخلوا زوج حبات تاع عقاش، تزيدوا تدخلوا موزونة هكذا، وما تكملوها بالعقاش. انا ما نقدرش نقول لكم البنات شحال تسحقوا عقاش، parce que الحساب نتوما برك تقدروا ديروه. انا ما نقدرش نعرف شحال المساحة نتاع الدائرة نتاعكم، نتوما برك اللي راكم رايحين تعرفوا. donc انا نعطيكم البديه كيفاش تبداو، ومن بعد نتوما تكملوا كيما تعرفوا. المهم ديروا هكذايا كيما راني ندير هنايا. انايا هنا درت 3، يعني complet درت 5، في وحده درت 5. نتوما تقدر تجيكم قل كيما تقدر تجيكم اكثر، على حساب الدائرة اللي راكم رايحين ديروا عليها. voilà هكذايا. وكيفاش باش ما تلفلكمش الحساب، parce que انا ما عرفت تلف ليك، كنت نتعلم كانت ما تجينيش متقونه. donc كيفاش ديروا juste قدام هذه، شوفوا هنا اليوم خدمنا هذه الاولى، donc juste قدامها تدخلوا الابره باش ما تلفلكمش، وما تبعدوا هكايا واحد بالك quelques millimètres. انا هنا بعد بزاف هكايا quelques millimètres على البديه تاع هذه وهذه. شوفوا كيفاش هكذايا ونخرج. voilà كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. هنايا هكذايا راهي اسوا. شوفوا كيفاش راهي. ها نعاود ندير موزونة هذه، نعاود لكم الخطرة الاخرى زوج موزونة، ونزيد لكم 3 حبات تاع العقاش هكذايا. لاحظوا مليح وين حندخل الابره تاعي، ندخلها هنايا ونخرجها. شوفوا شحال من بعد à peu près بالمسطره، à peu près 1 centimètre، même pas نص سنتيم بين كل وحده وحده، يعني باش نكونوا واضحين اكثر وتفهمونا نتوما اكثر. voilà شوفوا كيفاش. donc هكايا ماهيش حتبان لكم، خلوني حتى نكملها كامل الدائرة بنفس الطريقة ونعاود نولي لكم ان شاء الله، ولكن خلوني نكمل معكم وحده نزيد نفهمكم bien باش نكون مرتاحة باللي فهمتوها، ونعاود نولي لكم. bon درنا موزونة كيما راكم تشوفوا، زيدوا ديروا زوج عقاشات. قلت لكم تقدروا تخدموا بهذا المهرس هذايا اللي جايكم cassé، شوفوا، ولا تخدموا بالسمسم. ونزيدوا موزونة هكذايا، وتزيدوا 3 حبات. انايا ماشي نتوما، انايا في الورده تاعي ترفد هذا الكمية تاع العقاش، ولكن نتوما تقدروا تستعملوا وهنا نكمل la dernière. عندي حبه كمل la dernière هذيا. شوفوا وين دخلت بين الحبة والحبه، راكم تشوفوا. donc دخلت موزونة، ندخل زوج، نزيد ندخل موزونة، ندخل زوج هكذايا، non ثلاثة، pardon، نزيد ثلاثة هكذا كيما راكم تشوفوا، وندخل هنايا بين هذوما هكذا. bon كاين اللي راح تعجبو هاد الورده، كاين اللي مش حتعجبو، نتوما عطوني رايكم parce que انا vraiment عجبتني بزاف. شوفوا كيفاش تجي، شوفوا كيفاش تجي 3D في الوسط وتجي plate في الطرف. شوف، نتمنى la vidéo تاع اليوم يكون عجبكم. الى عجبكم تنساوش ديروا لي j'aime، تشتركوا في القناة باش يلحقكم كل ما هو جديد، واستناوني باش نخدموا les fleurs 3D اللي وعدتكم بهم هذا شحال. والى الملتقى ان شاء الله مع الموز فيديوهات جديدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا.